بسم الله الرحمن الرحيم. كنطلب من المحسنين يساعدونا. انا عندي واحد الزوجة ديالي مريضه وبغيت المساعدة من المحسنين، كانوا يساعدونا. بغينا نقلها من المستشفى هذا ديال طنطان، بغينا نديها لاكادير ان شاء الله. وكنطلب من المحسنين ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. المهم انا الزوجة ديالي سميتها مليكة. ومريضه. ومريضه، يعني مريضه مرض واعر شوية، وكنتمناو عند الله سبحانه عز وجل الشفاء باذن الله سبحانه عز وجل. شحال وهي مريضه؟ شي مدة دابا شي شهر ونص ولا هكا. هي طائحة الفراش. وهي طايحة ديال الفراش دابا، مشى ليها حتى الصوت كاع ما بقاتش كتكلم. علاش قالوا لك هنا في المستشفى في طنطا؟ قالوا لي غادي ديها ال clinique تقريبا لاكادير ولا ديها الدار البيضاء ولا شي جمعية ولا. المهم قالوا لي ديها شي جمعية ولا. المهم شوف، قالوا لي انت شوف داك الشيء اللي عم بحرك انت معاها. قالوا لي حنا المهم غتخرجها من هنايا وشوف انت اللي باغي دير انت. وانا كنطلب من المحسنين ان شاء الله يكون كنتفائلوا خير، وان شاء الله نتمنوا عند الله سبحانه عز وجل يصلح ان شاء الله باذن الله سبحانه.